اول حاجه برضو زي امبارح لازم اشكر الدكتور عادل والدكتوره لبنى والدكتور خالد الحديدي وكل الاورجنايزر بتاع المؤتمر رائع الصراحه. ثانيا بشكر طبعا شركه نوفو انها اتاحت لي لتاني مره هتكلم، فيا رب ما تكونوش زهقتوا مني لان انا كنت اتكلمت امبارح، فيا رب ما اكونش تقيله عليكم. يعني هو ما بيقلبش liraglutide, a multiple benefit treatment, can make a big difference for type 2 diabetes. الأجندة بتاعتي أول حاجة على أساس إن إحنا هنتكلم على إن type 2 diabetes is a progressive disease. ويمكن الفيجر اللي احنا هنشوفها كان الدكتور محمد مشاهيد وريها لنا على اساس في الاي دي اف في 2013 كانوا حددوا عدد الدايابيتكس اللي هو وصل ل 387 مليون. ولو احنا بصينا الفيجر دي اهم حته تهمنا الحته بتاعت افريكا، ان احنا في الميدل ايست وصلنا ل 37 مليون. الفيجر دي كلنا طبعا حافظينها وعارفينها على اساس انها بتتكلم على at the time of diagnosis of diabetes. لازم نبقى عارفين ان الانسولين ريزيستنس اول حاجه بتظهر في ال 6 or 7 years of before the diagnosis of diabetes، وهي اللي بتستمر معانا الانسولين ريزيستنس all over. لكن مع الانسولين ريزيستنس في اولها الانسولين ليفل بيبقى عالي في الاول، وبعد كده يبتدي يبقى ديكريز مع البيتا سيل فيلير، ويبقى العيان بتاعنا وصل لسكندري فيلير due to the loss of the beta cells. والنت ريزلتس بتاع ده بيبقى both increase في الفاستنج والبوست برانديال بلاد جلوكوز. لكن لازم نبقى عارفين اهم حاجه نعرفها في الفيجرز دي ان الديفلوبمنت اوف ماكرو فاسكولار كومبليكيشن بتبتدي بدري قوي في البري دايابيتك ستيج او الامبيرد جلوكوز تولرنس. يمكن المايكرو فاسكولار كومبليكيشن بتبتدي بعديها بشويه، وعشان كده دايما لما بنقول احنا هنعمل كنترولنج للدايابيتك بيشنت على اساس ان احنا تو بريفنت ماكرو ومايكرو فاسكولار كومبليكيشن، ولازم نوصل للجولز. ودايما كل الستادي معظمها بنقول ان احنا نقدر نعمل بريفنشن للمايكرو فاسكولار كومبليكيشن، لكن الماكرو فاسكولار كومبليكيشن معظم الستادي قالت لا ما بيحصلش اي تشينج. فانا عشان كده دايما بفهم العيان من اول يوم بيجي لي فيه في العياده diabetes is a progressive disease and when I try to reach my goal I delayed and postponed the complication. I don't prevent it. وطبعا الفيجر دي كلنا حافظين على اساس ان الدايابيتس ما بتسيبش اي سيستم من الماكرو فاسكولار والمايكرو فاسكولار كومبليكيشن. لكن احلى حاجه بقى في الفيجر دي على اساس ان احنا بنشوف هنا قد ايه البرسنتج اللي وصلوا للجولز. فاحنا الدايابيتس مش دايابيتس بس، ده في هايبرتنشن وفي ديسليبيديميا والناس اللي ماشيين ستاتين. يمكن نبص للكولونز اللبني اللي هو يعني في 2007 و2010 شايفين اللي وصل للجولز في اقل من 7 واللي اقل من 8 والبلاد بريشر كنترول والبلاد بريشر كنترول شويه والستاتين واللي فضلوا على الستاتين. لما نجمع كل الحاجات دي ونشوف قد ايه كام برسنتج جمع الاربع حاجات وكان كومبلاينت فيها وجولز، هنشوف في اللبني 20%. لان انا بعمل كنترولنج الدايابيتس، مش مهم بس اعمل دايابيتس، ده لازم تو كنترول البلاد بريشر واي هاف تو كنترول الديسليبيديميا. وصلنا ان في 2007 و2010 ان كومباريزون طبعا في السنين اللي قبل كده 20% فقط لا غير. طب الانكريتين افكت، وات از ذا انكريتين افكت؟ غالبا انا مش هقول كلام جديد لان احنا اكتشفوها في سنه 1998 لما شافوا الانسولين ليفل في ناس خدوا الجلوكوز اورالي
وناس خدوا الجلوكوز انترافينوس، لقوا اللي خدوا اورالي الانسولين ليفل بتاعهم اعلى بكتير، فقالوا ان في حاجه اسمها انكريتين افكت. ايه الانكريتين افكت؟ عشان في انكريتين هرمونز بتبقى سكريتد من الجي اي تي، هي اللي بتزود الانسولين ليفل. الهرمونز اللي هي الجلوكاجون لايك بيبتايد والجلوكوز ديبندنت انسولينوتروبيك بيبتايد، ده من الديستال إليوم والكولونز، الجي اي بي من الجيودنم. بالرغم من الليفل بتاع الجي اي بي 10 times higher than الجي ال بي 1. ما هو الوقت عشان الدكتور مجاد هيخبط لي، فانا عايزه اوصل. فبالرغم ان الليفل بتاع الجي اي بي 10 times higher than the GLP-1، لكن بنقول ان الجي ال بي 1 is more potent، والفيجر دي هيوريني ازاي more potent. احنا عارفين كويس قوي ان diabetic patients عندهم الانكريتين افكت decrease كويس، وبسبب ان انا عندي early insulin phase secretion وليت انسولين فيس سكريشن. الدكتور يحيى غانم عمل بقى ديستربنس والناس ما بقتش بتسمع، وخلاص هسكت. والسلامات طبعا حضرتك مهم جدا يا دكتور يحيى، بس انت وحش الناس كلها، فابتدي. طب اكمل. احنا عارفين في الدايابيتك بيشنت the early